السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. تي حسناء فاميلي. حبيباتي، اليوم البنات راني شاركت معكم هاد الفيديوهات كاملين، غير الفيديوهات في الجزء الاخير ما بديتهمش معكم من الاول، غير مقتطفات. هادو البنات راهم خيمرات صغار، كما كتعرفوا الملوي مخمر كيجي زوين البنات من الداخل، كيجي مفشفش وزوين. شفتوه بالفينو وبالزبده، وهو كيبغي الزبدة، كيتسمن بالزبده وكيتخبز بالزيت والزبده باش كيجي زوين. شفتوها البنات تبارك الله كيخرج، شوفوا شحال كيعطي، شحال من مليويه صغيرة كتجي زوينة، وكيجي هكا من الداخل مشرط ومجع وفيه هكا خويطات، يعني ماشي لاقص ولا لاصق ولا مدقص. كيف شفتوا البنات ها هو طبسيل تبارك الله عامر هكا، تحطوا الضياف اللي يجيو عندك على غفلة دغيا تنوضي تزربي عليهم تبارك الله، دغيا كيوجدوا. كيف ما شفتوا البنات هنايا راه اكثر من 20 وحده. المهم البنات كيف ما كتشوفوا هنايا رانا درت معكم هنايا اللاطه ديال الكفتة اللي غندخلها للفران، دهنتها غير بشوية ديال الزيت ودرت ليها البصله، tranche ديال البصله و tranche ديال المطيشه. كما شفتوا البنات وغادي نضيف عليها العطريه، شوية ديال البزار، الملحة، السكنجبير، شوية ديال التحميره، شوية ديال الكمون. صافي البنات وغادي ندخلها للفران حتى طيب، عاد نخرجها ان شاء الله. ندير عليها الكفتة، حيت الكفتة دغيا كطيب في الفران. ندير عليها الكفتة هكا حتى هي كويرات صغار وكنبسطهم، ونفس العطريه اللي درت هنايا في هاد اللاطه هادي غنديرها حتى في الكفتة. كما شفتوا البنات غنديرها الفران كيسخن، الفران ديال الضو، وغادي ندخلها، طيب صافي. وهنايا هذيك الضامه هنايا ديال الزعفران غادي نديرها هكا من الفوق، ما غنديرهاش كاملة غير شوية منها حيت هي كتطلق اللون بزاف. كان ما بقاليش الزعفران عرق مطحون، ودرت هاد الضامه هادي وغنديرها في العطر في الكفتة، نفس المقادير اللي درت، نفس العطريه اللي درت تما غنديرها في الكفتة. صافي هنايا راني رشيت شوية ديال القزبر ومعدنوس. نتمنى تعجبكم البنات، زوينة وسهلة. الا حسن ما هكا تبقاو تقليو في الكفتة وتجمع لكم هكا الزيت وهكا كدير ولا تشويوها وتشويو معها الفلفله والبصله، من احسن ديروها في الفران كتجي زوينة البنات. شفتوا انا كيفاش دابا حطيتها فوق بعد ما طابت الفلفله.